لو راكب اكس 1 او اي 90 وسمعت الصوت ده وانت بتشغل التكييف، تعال اقول لك تعالج القصه دي ازاي. يلا بينا. من تحت الدرج بتاع التابلو هتلاقي الجزء البلاستيك ده تشيلوه. احنا طبعا كنا فاكينه اوريدي. هنفك المروحه. هي طبعا العربيه دي ما فيهاش فلتر داخلي، الفلتر بتاع التكييف بره، فزي ما اتكلمنا في الفيديو بتاع الفورد 6. بصوا الشجر جوه، في جنينه جوه المروحه يا جماعه. طبعا زي ما اتكلمنا في الفيديو بتاع الفورد 6 ان طالما الفلتر مش قابل تلاجه التكييف فهو مش فعال قوي. طبعا احنا هنا بننفخ المروحه جوه العربيه عشان ما حدش بس يسال، علشان الفيشه كانت بتاعتها قفشه فخفنا تتكسر، فنفخناها ونضفنا العربيه طبعا وتمام خلاص. بعد ما خلصنا الصوت راح. طبعا لك ان تتخيل كل الشجر ده جوه والصوت بيبقى عامل ازاي. جربنا خلاص الصوت راح الحمد لله. يا رب يكون الفيديو عجبكم. سلام عليكم.